طعمها لذيذ. مشي خلاص خلاص خلاص، لان انا طلبت حراق. خلاص ذقت انت؟ والله حذوقه. ها؟ والله حذوقه. كيف؟ فمي. يا اخي يا اخي عادي. يا اخي ما ابغى اذوقها. فمي. جرب يا أخي. يا بني ادم فمي فمي. عادي، احنا اخوان. انت طب يلا. تحس فيها، نحس فيها. طب يلا ابغاك تاكل. يلا بس. ولما اكل. اكل بعدك. والله؟ ان شاء الله تعالى. والله؟ اذا ما هو حار باكلها لا بعدك. اقول والله لا اكل. اذا ما هو حار باكل. انا باكلها. يلا كل. مرة. بالله لسه واخذ معلقه كاملة. طيب يا اخوي كل، وانا ان شاء الله اذا ما هو حار باكل لا، ما بعدك. فيه. اذا ما هو حار يعني تبقلبني كذا. لا انت عارف. هي هذه شو اسمها؟ ما ادري والله. شطه. انت تقول كاتشب قبل شيء، يعني تكذب؟ والله ما قلت كاتشب. لا لا شطه شطه اسمها شطه. يا ساتر. الكاتشب هو ودي الشطه. دي كاتشب ودي الشطه. ترى انا وش اقول لك؟ اقول لك حارة بس طعمها لذيذ. لا ما قلت لي حارة. لا دي بسويها يدوي. هو يسويها يدوي. يا من هي يسويها يدوي؟ حارة يا اخوي ماني ماكلها. اسمع ابغى دجاج. يلا يلا. ماني ذايق من حالك، تريح بس. دقيقة. طيب شوف أنا باكل. أيوه. okay؟ إيه. أنا باكل. بعدها تاكل؟ إيه. والله؟ بدون حلف. لا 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 لا، من حلف بالله فصدقوه، قول والله يلا. يا ابن الحلال والله ماني ماكل. لو تاكل من هنا لو تشربها. شرب. ماني ماكل. يعني تبغى تبقلبني قبل شوي. ما بقلبك، أنا أنت قبل شوي أقول لك هي حارة تقول والله لذيذة. أقسم بعزة الله أنا لذيذة. طيب ليش أنا عبيت شاورمتي؟ سألتك سؤال صريح العبارة، قلت لك هي حارة. شوف قل لذيذة. لذيذة، حرورتها بسيطة. حرورتها أنت عارف اللي لذعة كذا، لذعة بعدين خلاص. بالله. والله العظيم. طيب يلا كذا. تاكل بعدين. ما اكل بعد، اشوف اقرر، انا اذا شفت ملامح وجهك بعدين اقرر. والله؟ اقرر انا، ما قلت لك ايوه اكل، اقرر. تاكل بعدين. اقرر. طيب. احتمال واحتمال لا. بلال. والله ما اكلت. ما هي حارة. ما هي حارة. لا صدق. محمد اعطني دويتاتي اللي طالع. محمد اعطني مويه. مويه بسرعة. اعطني مويه. اعطني مويه. مويه water. انت مو زايد. شوي. تستاهل. من حفر لاخوه حفره وقع فيها. لا. فما بالك شطه. اشربها. والله لذيذة. والله لذيذة. والله لذيذة. والله العظيم لذيذة. اشرب من الكباس. قال لذيذة قال. حبيبي انا ماني خبل، انا ذهين. انا هنا في شايب جالس براسي. لا ماني دايق. لا دقيقة تغيرت، حتى صوتك تغير. تغيرت ملامح وجهك. مو ملامح وجهك، صوتك تغير. لا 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 لا. شوف اقول يا رجال والله من لونها شوف. ايه صنع يدوي. يا منه صنع يدوي، ما هو شطه، ما هي حارة. تعرف ان دي لها فوائد كثير؟ لا ما لها فوائد. لا فيها فوائد. تدري بقول شيء، تحرك الدورة الدموية. طيب ذوق بطرف الملعقة. ها؟ طرف الملعقة. يلا بسم الله. يلا. لا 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 ذوق بطرف الملعقة. عليكم السلام. ازيكم يا رجاله؟ شوف سم بالله. يا عمي يا بلال. والله حلوة. جايين راجعين من برا على اساس. لا طيب ذوق شطه. شوف صالح حبيبي. شوف يا راضي راضي. يا رجال انا الان اكلت ملعقة كاملة. ايش هذا؟ واحد انا يبي يبغى دجاج. هذا دجاج. انا اشوف انا اكلت ملعقة كاملة. ايه. وما احتريت. ايه. انت ذوق بطرف الملعقه. ايه. انت اكلت ملعقة كاملة صوتك تغير. لا ما احتريت. لا انا ليش صوتي تغير؟ احاول اقنعك. اها. انت ذوق بطرف من الاقناع. ها؟ انت ذوق بطرف الملعقه. الحين يا محمد انت حطيت لي محمد بلال. نعم. انت حطيت لي شطه هنا. ايه؟ حطيت لي شطه. ايوه. كيف اغيرها؟ ليه؟ لا ذوق بطرفه معك. كذا كذا. ايوه في. يلا يلا تعال. ها؟ Tortilla another bread. الله يذكر امي بخير، كانت تسوي لنا مثلها وتقوم هي حارة. Another bread tortilla. شربتها شرب كذا بغيت اموت. لا لا. يا حمادة اكره شيء تمسك الفلفل بعدين تسوي. حمادة حمادة عطني ملعقة، عطني ملعقة، ما حد سحب على سالفتي، عطني ملعقة، ما حد سحب على سالفتي. عطني ملعقة. عادي اروح وارجع. كيف حالك؟ طيب حمادة الله يسلمك. حمادة هذه مسويها بلال المصري. تعال. وين السندوتش بتاعتك؟ تعال. لا تموتني. لا لا تموت. والله اكلت معلقتين. انا ما ارضى على حمادة. والله دلوقتي ولا انا ارضى على حمادة. والله دلوقتي اكلت معلقتين. لا توافق ترى مكان بارد، مكان بارد في مقريات. ايوه مكان بارد. قريات قريات. ما تفرقش معاك. لا شوف انا دلوقتي اكلت معلقتين. تعال تجرب ودوق. دجاج دجاج مو حراق عادي. اه يا راضي. خلك اقعد. من حفر حفرة لاخيه وقع فيها. ما انا ما حفرت حفرة. كان يبغى. لا دقيقة دقيقة، لا تقول لي من حفرة حفرة وقع فيها. انا قلت لك انها حلوة. ايوه حارة بس حلوة. ايه طيب وراها يوم انها حارة وحلوة ما تاخذ لك ملعقة ثانية عشاني؟ لا وين؟ عشاني عشاني. لا لا ملعقة ثانية حارة وحلوة. اكلت ملعقتين. طيب دقيقة، انا اكل ملعقة ثالثة، تاكل بعدي؟ شوف ابغاك تشرب شرب شرب عشان انا اذوق ذوقك. شرب شرب كيف؟ يعني كذا تقول وتاخذ الاثنين تقول وانا اخذ ملعقتين. ملعقتين شرب. تعرف ايش معنى كلمة شرب؟ كانك تشرب لك ماء. طيب بعدين اذا غلقت الشطه. طيب دقيقة دقيقة من يجيب لك؟ دقيقة دقيقة. تاكل بعدي. اكلي والله بدون حلف انا غلق. لا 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 قول والله. يلا يا والله عندك جرمة ماء. لا اعوذ بالله. انا ليش اقول والله؟ لا بس لان الله اذا ذكر اسمه خلاص يعني راح يتمم الامر. طب يمين على شطه سلامات. تحدي. لا بس لو قال مرة خلاص يعني اخذ كلمة راضي. انا ما اقتنع. اخذ كلمة راضي. كلمتي راح اقرر بعدك، لكن اشرب شربتين شرب تشربها شرب. تعرف كيف؟ كانك تشرب لك مويه، كانك طايح لك على غدير. يا كانك تشرب شربه. تعرف طايح على غدير؟ اعوذ بالله يا راضي. طيب اخذ ملعقة كبيرة. يا رجال اجيب لك كاسه؟ انا به يشرب. هو برازه شذيه عرفت خنطيه. شوف اذا كنت تعرفها. شوف اذا كنت تعرف كلمة شاذيه. شوف ثوم حراق ثوم عادي. انا احب الشطه okay؟ إيه؟ صدق انا والله ما احبها ولا ادني. واحب لذعتها بالبداية. طيب يعني انا ما راح تذوق. ما راح اذوق والله الصدق، ترى الصدق والله ما راح. حتى بعد ما اكل. حتى بعد ما اكل. والله حتى بعد راح يحط لي شوية على اكل. لا انا ابغى ذوق، انت الان قلت اشرب شرب. قلت لك اشرب شرب وبعدين انا اقرر. خلاص هل انا راح اشرب ولا لا؟ عاد طيب. هذا القرار لي بعدين. طيب مفلح مفلح اقسم ما شاء الله. ارحب. وش لونك؟ الشطه خلصناها مسويها على يده. من هو؟ بلال. انت تشربها ولا كيف؟ طعمها خيال. تغط ملعقة بلال؟ ايه هو يعطيني. والله والله من البال اللي براسك. لا لا ماشي ما تفضليش. وش قولون يا اخوي؟ غير الثوم بس. ما هي حارة. الثوم بس. لا ندرناها حارة. لا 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 صح. الحين اشربها قدامك. اشربها انت. وتشرب بعدي. مالك لون. ها؟ مالك لون. تشرب بعدي. ربك ما انت بشريك انا هنا. هذا لحم. انا شريك شاركت يا ابو حميد يا باشا. السلام عليكم. كيف حالك؟ هذا خذيتوه شريك معكم؟ اقلية. ايه؟ هذا معكم. انا شريك في المطعم. شريك؟ ايه؟ لا والله. احمد ربك هاجل فالكم الربح ان شاء الله. لا يا بلال ترى شريك انا مع عمر. لا والله. لا والله بالمصري يعني بالله صحيح. لا يا شيخ اقسم بعزة الله. ايه الشركاء دائما يقدمون اشياء حلوة، هذا يقدم شطه. يلا قدم شطه. يلا الشريك. خدمة انسانيه غير تعبانة. تعبانة. لا لا الحين اشربها قدامك. لا ما انا شارب. تشرب بعدي؟ انا بشرب قدامك. اشرب. خلينا نشوف يوم اشرب، خلينا نشوف. خلينا نشوف يلا اشرب اشرب. وتشرب بعدي. خلاص اشرب انت. يلا. شوف هو. ايش فيكم تصجلون؟ خلينا نشوف. اطلع برا. يا اخي زعجنا يا اخوي. لا لا تخرب شخصيتك. ها؟ شاورما؟ هلا والله. لو اني طالب ادري ماني بشارب. ها؟ عندهم بارد، جو عندهم بارد هناك. اي ايش كان عندهم ان شاء الله؟ اي عادي يعني ما تستوي عندهم. لا الحين انا بشربه وانت تشرب بعدي. حميد عطنا بالله شاورما حراق. لو انها صميل. يعطيك العافية. اصبر اصبر شربها. كفو. طيب لحظة الحين، لحظة الحين you are hero، انت بطل. اطلع برا. انا احب اطلع دور. انا احب الشطه. لا وجهه تغير. لا. اطلع دور مشروب. انت قلت اشرب بعد.